السلام عليكم. النهاردة عايزة اتكلم معاكم عن تكنيك صيني بيتبعوه في العلاج لمرضى في امراض كتير او حتى الناس السليمة برضو. هو زي ما تقولوا كده اعادة استقامة الفقرات او الاماكن اللي بتحس ان انت فيها عندك مشدودة. تمام، سواء في الرقبة، في الجزء بتاع الرقبة من هنا او الناحية التانية، الكتف، الظهر، الجزء برضو الاسفل الظهر، الحوض، الارجل. النظام او التكنيك دوت المتبع بيبقى عبارة عن ان انا الاول يعني الطبيب او المختص بيحط ايده على اماكن اللي تحس فيها بتشنج او ان هي مش مريحة. بيبدأ يتحسس الاماكن ديت بايديه ويبدأ يحاول يعيد تقويمها تاني، سواء بالضغط عليها وان هو ياخدها لحركة لاخر حركة تانية، او ان هو ساعات في ناس بتستخدم جهاز ذبذبات الكهربية، في ناس بتستخدم كمادات سخنة او باردة، بحيث ان الالم دوت يبدأ يخف او يروح خالص. هو كعلاج بيركز على العلاقة بين العمود الفقري والجهاز العصبي وتأثيره على الصحة. تمام، هو طبعا احنا هنا ما استخدمناش ادوية خالص ولا جراحات ولا اي حاجة، يعني هو مجرد هنشوف مع بعض ايه يعني إيه التكنيك ده عبارة عن ايه او الدنيا عبارة عن ايه. ده اكتر حاجة سيف واكتر حاجة بتوفر حتى كفلوس. هي الفكرة كلها ان فقرات العمود الفقري لما بتتحرك من مكانها الطبيعي بتبقى متنشنة، فده بيأثر على الإشارات العصبية من المخ لأعضاء الجسم والأنسجة، فبالتالي بيبدأ صحة الإنسان كلها تتأثر. تمام، طيب مين اللي مسموح ليه إن هو يتعالج بالكيروبراكتنج؟ يعني هو طبعا الكيروبراكتنج في حد ذاته اوكي علاج، الا ان هو مش علاج. يعني انا مثلا انا مريضه مثلا ما اقدرش ان انا خلاص كيروبراكتنج هيخففني، لا، هو مع حاجات تانية. الناس اللي عندها مشاكل او طول الوقت الام الظهر، الحوض، الرجلين، الالام بتاعت الرقبه، الدماغ، الراس، الناس اللي عندها صداع باستمرار او صداع نصفي شقيقة، يعني الدوخة، حاجة اسمها انفتاء القرص والنتوء، المشاكل التنكسية زي داء الفقار وآلام المفاصل، ناس عندها روماتويد والناس اللي عندها ماس، فقدان الإحساس والوغس أو التنميل في الأطراف في الأصابع، الضرر الهيكلي الناتج عن حادث سير، نشاط رياضي أو عمل، حد شال حاجة تقيلة، حد بقاله حصلت حادث سير، الامهات الحوامل نتيجة الم الظهر اثناء الحمل. تمام، كل ده لو اتعامل معاهم كايروبراكتنج هيقلل معاهم مشاكل كتير، مشاكل في نمو الهيكل العظمي. حتى الناس اللي هي ما عندهاش حاجة، ما عندهاش مشاكل، ما عندهاش امراض، ممكن ان هم يتبعوا التكنيك دوت اتليست مرة في الشهر، مرة كل شهر، علشان الضغوط بتاعت الحياة نفسها، الروتين اليومي بتاعك، كل الكلام دوت هيفرق معاك كتير قوي. يعني كل ده اكيد مؤثر عليك جسمانيا وانت مش في بالك او مش حاسس ان انت محتاج لده، هيريحك جدا. الناس عامة الطبيعي ان احنا بنمارس رياضة، في مصر ما فيش وقت ان احنا نمارس حاجة فالناس اللي مش بتمارس رياضة، الناس اللي بتقعد قدام الكمبيوتر والتلفزيون كتير، الناس اللي نامت غلط وصحيت تقول ده انا كنت نايمة غلط ورقبتي اتشنجت او ظهري او كتفي او الكلام ده، التوتر عامة وشروط العمل الصعبة، كل هذه الامور تؤدي الى مشاكل ميكانيكية تتعلق بالاداء غير السليم لمين؟ للعمود الفقري ولجهاز الاعصاب، فبيبدأ التهاب المفاصل والألم والتصلب وعدم المرونة في العضلات والمفاصل. تمام، فاحنا
اجراء وقائي ان احنا اتليست اهو الناس زي الفل كلنا حلوين قوي محدش فينا تعبان خالص، نعمل دوت مرة كل شهر. تمام. الناس اللي زي حالاتي كده عندهم MS او الناس اللي تعبانه ممكن احنا بقى نرجع بقى يعني جلسات الدكاتره تقول الكلام ده. الحمد لله انا زوجوجي بيتعلم التكنيك بتاع الكايروبراكتنج علشان يعمله لي في البيت. يعني انا واحده من الناس انا رقبتي ما كنتش بقدر ان انا احركها نهائي، فانا كنت دايما وان واي كده اهو، واللي عايز يكلمني مثلا ولا عايز يا اما انا التفت له كده كل مره واحده، يا اما هو يجي يقف قدامي. انا ما كنتش بتحرك نهائي. تمام. وده طبعا اثر بعد كده على العمود الفقري، وبعد كده بدات رجليا يعني الموضوع نلحقه كده حبه حبه هتفرق كتير. تعالوا كده نشوف ايه هو التكنيك ده يلا بينا. زي ما انتوا شايفين كده في الفيديو عمو عنده ضحيه اسمها جاسمين هيعمل لها دلوقتي هو كايروبراكتنج في الرقبه. اي طبعا سامعين صوت الطرقعه الثانيه. اي تمام. بعد كده هيبدا يعمل كايروبراكتنج للكتف الظهر من فوق، نص الظهر كده من فوق، وبيحاول يحط ايديه علشان يحمي الجزء اللي فوق بعد رقبتها عشان ما ينضرش. بيثبتها على الوضع اللي هو محتاج. ايوه حلو جدا. بعد كده هيبدأ يطرقع لها او يعني يعمل كايروبراكتنج في الجزء اللي في وسط ظهرها ومنطقة الحوض، او مش منطقة الحوض يعني اخر الظهر طبعا، لان الحوض ليه تكنيك تاني. الجزء اللي هو بيشاور عليه دلوقتي ده ايوه حاطط ركبته. اوبا يلا الناحية التانية. اللي عايز يعمل كايروبراكتنج لحد في البيت معلش ارجوك ان انت تشوف اكتر من فيديو وتعرف الطريقه ايه بالظبط، علشان الغلطه بتأذي اكتر. يعني الشخص الكايروبراكتر اللي هيعمل ده حاول بس ان انت حتى تجرب في اي حاجه، مش بني ادم لحد ما تتقن الموضوع اكتر. والشخص اللي هيتعمل له كايروبراكتنج انصح حضرتك ان انت كل اللي انت مطلوب منك ان انت شهيق وزفير تتنفس من مناخيرك وتطلع من بقك وريلاكس خالص، ما تتشنكش ما تتعصبش، علشان ده هيتعب الكايروبراكتر الشخص اللي بيعمل لك. فعشان ما تأذيش نفسك ما تتشنكش، يعني حاول ان انت تبقى في حالة ريلاكسيشن. تمام. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، واتمنى ان يكون موضوع الكايروبراكتنج يعني عرفتوا يعني ايه كايروبراكتنج والدنيا هنعمل فيها ايه. وان شاء الله نشوفكم في حلقات تانية. باي باي.